السلام عليكم. حسنا نطفي voilà. هذا الفيديو spécialement اللي عنده Polo SDI. هكذا Polo SDI فيها réglage في البومبا وكذا، من داك فيها واحد لي تولي دير لك كي t'embrayer زعما في كاش dos d'âne هكذا، تحبس تولي ترامي شغل dérater، شغل الموتور ما يدورش مليح. voilà هي واش فيها، فيها واحد ال réglage في البومبا، réglage تاع ال débit تاع ال ralenti. دوك نوريلكم كيفاش يتريغلا، وهي تما de préférence، ماشي de préférence، هي لازم بسكانر خير باش تشوف les valeurs وتريغلي، ما تريغليش هكذاك برك. صح دوك نوضو ونوريلكم. كيما هادي راهي مريقليه مليح، زادوك نشوفو. صح نشوفو هذا، حنا اللي يهمنا هذا هو ال débit، débit d'injection. خصنا نشوفو les valeurs ديالو. voilà هكذا راهو مليح، هكذا هي راهي باردة طوموبيل، هكذا راهي باردة. هي كي توصل 90 تسمى température de fonctionnement تاع الموتور يزيد ينقص شوية، يحبط شوية. voilà حنا نريغليوها هكذا بسكانر، اللي عنده هذا المشكل يجيبها نريغليوهولو ماشي كاع مشكل. وكاين réglage واحد اخر في البومبا هو تاع l'avance وال retard، دوك نزيدو نشوفوه. ال calage تاع la pompe، دخلو هنا réglage de base. bon هو يقول لك normalement تكون ثانيك تكون سخونة، هنا كيف كيف راهو مليح، حنا نديرو هكا 6 5 يكون مليح. هذاك يكون زايد، دوك نخرج، كيكون زايد تولي تكراكي كي تاكسيليري هكا تسمع تكراكي بزاف، les injecteurs يكراشيو parce que l'avance. وكي يكون ناقص تولي دير لك mauvais départ وال manque tirage ثاني. دوك نوريكم كيفاش تريغلا la pompe. voilà هنا رانا في الموتور، هذه هي la pompe injection تاع ال SDI. Bon هادي كيفاش تريغلا فيها اللي قلت لك الاولى ال débit تما ال ralenti، هذاك المشكل تاع ال dératage تاع كي t'embrayer في كاش dos d'âne ولا تكون دور في ال ralenti ما تدورش سوا سوا. D'accord صح. عندنا نديسيريو هاد les boulons، اسمح لي، هادو هذا وهذا وهذا ديسيريوهم غير شوية، وهذا هذا spécial شوية، هذا تقدر ما ديسيريهش parce que علاش ما كانش ماهيش حتدنا بزاف، des هكا des dixièmes برك، و بال maillet ولا حاجة ندنو يا منا يا منا على حساب الا كانت ناقصه ولا زايدة، منا نزيدو لها منا نقصو لها. Voilà والاخر réglage تاع ال calage ولا l'avance وال retard، هذاك réglage de base يندار منا من la poulie، نديسيريو هاد ثلاثة ونريغليو ونشوفو بسكانر، نعطوها les valeurs تاع ال constructeur تاعها تولي دور ما شاء الله. Voilà مرحبا بكم.